السلام عليكم شباب. طبعا اول شيء اسفين على عدم دقة الفيديو وضوحه، لانه كنا مخلين ثلاث كاميرات، كاميرتين كانت على اطراف ما صادت اللقطات، فالكاميرا الوحيدة اللي صادت معظم اللقطات هي بالسيارة اللي كانت خلف الجامع، ولذلك طلع التصوير مو هيك واضح، فاعذرونا. الشغلة الثانية حبيت انوه عليها، انه البعض يكتب تمثيل ومتفقين بيناتكم، والبعض الاخر يكتب تقليد. حبيبي، التجربة الاجتماعية عبارة عن حاله تصير ببلد وتصير عليها ردود افعال او منطقة معينة، فهاني حبيت اسويها بكربلاء ونشوف شنو ردة فعل الناس، سواء كانوا مسوينها بالجزائر او المغرب. شوفوا، كتبوا على اليوتيوب وشوفوا، راح تشوفون ردة افعال الناس، واكيد طبعا العراقيين اهل غيره، وشوف ردة فعلهم. لا تنسون الاشتراك وال like. تعال مودي مودي. السلام عليكم. امشي امشي ولك ابو هذا الشقة، امشي. اوقف حبيبي، شنو جيراننا؟ منين جاي؟ صار ساعة يصيحون عليهم بالجامع. صار ساعة يصيحون عليهم. تعال حمود حبيبي. شو اسمك حبيبي؟ اسمه سيف. اسمه سيف. اسمه سيف. اسمه سيف. اسمه سيف. كاميرا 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 تصير صدق كذي. كاميرا ذيك تجربة اجتماعية. عاشت ايدك طبعا. هاي تجربة اجتماعية، شوف ليش كاميرات، هاي الكاميرا وهاي الكاميرا، تجربة اجتماعية هذه، نشوف ردة فعل الناس. من وراك شوف. تجربة اجتماعية. امشي اعصابك اعصابك شوي اعصابك. تجربة اجتماعية، تجربة اجتماعية. معود صديق كذي، صديق يا عم صديق. تعال هذا ويانا، تعال هذا ويانا، تعال. تعال حبيبي عمو مودي. يابا يا اخي اول يا اخوي يا اخي هاي الشقة، هذه الشقة. جيراننا هم والله يا مركز مو مركز، لا مركز يا مركز. حد الماي المغاسل اذا كنت البشر طلعت. كافي معود، كافي شبعنا كتل، كافي شبعنا كتل. عم هذيك كاميرا كاميرا صديق، تعال هذا صديق حبيبي. عاشتيني. وين؟ اعطيني اثبات بيتكم هنا. هذا بيت ها؟ كذا خماط. روح المركز. تعال حمودي. يا مركز، وقف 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 وقف. احفر جبرة من ابره جبل والجبل ما يهمه اذا تغطى الرسالة. كاميرا كاميرا معود، كاميرا. تجربة اجتماعية، تجربة اجتماعية، تجربة اجتماعية. ما ذيك كاميرا، هاي الكاميرا. وين الثاني؟ لا تعال تعال عشتي. خلي يطلع من الحمرة، انا رجويت القمرة، طلعت العايل برة، انا الونة بنيتي، عشان كانت مثالي. اذا هديت ما اوقف، ان العالم يعدي. كوينة الى وينه. يهزني، ولا مرة عوزني.